كثيرون يقولون إن سرعة رياض محرز لم تعد كما كانت، وأنا أقول هذا بالضبط ما يجعله أخطر، لأن محرز تحول من جناح خط إلى صانع لعب حر يدير الإيقاع ويجمد المدافعين بلمسة واحدة. دعني أشرح. حين يستلم محرز بالقرب من الخط، يقطع خطوة للداخل، يبطئ الرتم لجزء من الثانية، فتتجمد أقدام المدافعين، ثم تأتي الضربة، تمريرة بينية مقوسة خلف الظهير إلى مهاجم خاطف، أو تبديل جهة سريع إلى جناح على القائم البعيد، أو تسديدة أرضية ذكية نحو القائم البعيد لتستفيد منه أقصى استفادة. أعطه ظهيرا يهدد العمق بعرضية أرضية كي لا يواجه 2 ضد 1، وأمامه مهاجم سريع يتحرك على الكتف القريب، ولاعب وسط يتقدم على القوس لالتقاط الكرات الثانية. في 4-3-3-1 يمكن أن يكون محرز 10 يمينيا يدخل للقناة اليمنى، وفي 4-3-3 يصبح جناحا داخليا يتبادل المراكز مع 8 المتقدم ضد كتلة منخفضة. اطلب من الجناح المقابل مهاجمة القائم البعيد في كل عرضية مع ثبات المحور الثاني على القوس، ومع أول هجمة مرتدة امنح محرز قفل ممر التمرير، لاعب يركض قطريا ليسحب قلب الدفاع ويمنح رياضي زاوية تسديد. الأخطاء التي تطفئ تأثيره: عزله على الخط دون ظهر نشط، أو محاصرته بلا عدائين في العمق، أو منحه كل الكرات على القدم نفسها. غير زاوية التمرير، مرة من العمق، مرة من الجناح، ومرة من ارتداد كرة ثانية، وسترى قراره الذهبي. نفسيا، محرز لاعب لحظات كبيرة، يحتاج لقطعة ثقة مبكرة، لمسة خاطفة، ركنية خداعة، أو تمريرة مفتاحية، ثم يتغذى على هذه الطاقة. في المنتخب، وجود مهاجم ضغط مثل أمور إلى جانبه يمنحنا استرجاعا سريعا واندفاعا في الظهر، ومع لاعب وسط ممرر مثل بن ناصر يصبح لدينا مثلث قرار لا يمكن قراءته. السؤال لك: لو كنت المدرب، أين توظف محرز اليوم؟ صانع لعب حر خلف المهاجم، أم جناح يدخل للعمق ومن الشريك المثالي الذي يفتح له القنوات؟